عليك السلام يا بنت فيبزتك دعزت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وما بيد اليمنى على السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وهامتي لهم لامي ودمهم دمي يولمني ما يولم ويازنني ما يازنهم أنا حرب لمن حارب وسلم لمن سلم وعدو لمن أعدام ومحب لمن أحبهم إن مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مضية ولا قمر منير ولا شمس مضية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال آمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء. فقال عز وجل وأهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها صلوات الله. يا ربي يتعزل لنا عبد لنا أرسل أبونا سادسا. فقال الله نعم قد عزلت لك فأبت الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله علي الأعلى يقرأك السلام يقولك بتحياتي والإكرام يقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مضية ولا قمر منير ولا شمس مضية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. صلى الله عليه وسلم عليك السلام يا من وجه الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس